السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم جيت نشارك معكم كيكة ديال التفاح كتجي رائعة بالكراميل. هنايا في واحد الكاسرونه درت كاس ديال سنيده ودرته فوق البوطه يذوب، بقيت مرة مرة كنحرك حتى دابت ديك سنيده ورجعت معنا كراميل. هو الكراميل ديالنا وجد، غادي نكبوه في ال moule ديالنا اللي غندخلوه الفران. غنحاولوا نوزعوه على ال moule كامل على هذا الشكل هذا. وهنايا تفاحة قشرتها وقطعتها، حاولت انني نقطعها رقيقه شوية. وغادي نستفها فوق داك الكراميل. وغادي نخليوها على جنب وغادي نمشيو نخلطو الكيكه ديالنا. هنايا في واحد الباسينه درت 3 ديال البيضات ودرت معاهم كاس ديال سنيده، وغنضربهم مزيان مزيان مع بعضياتهم. وغادي نزيد عليهم كاس ديال الزيت، كاس قل ربع ديال الزيت، غادي نخويه بشوية بشوية وانا كنخلط. وكاس لاروب ديال الحليب. وغادي ندير 2 كيسان ديال الدقيق والثالث ما عامرش، بحال غندير 2 كيسان ونص ديال الدقيق وصاشي ديال خمارة حمراء. وهذا هو الكاس الثالث ما عامرش، وواحد المعلقة ديال الخل. وغادي نخويو داك الخليط ديالنا فوق داك التفاح والكراميل. وغندخلوها الفران على 150 درجه مده 30 دقيقة 25 دقيقة هكاك. وهذه هي الكيكه ديالنا، هذا هو الشكل النهائي. صراحة جات رطبه وهشيشه ومعلكه، جات خطيرة ديال بصح. وما ننساش نشكر مجموعتي، مجموعة الصدق والتعاون برئاسة الاخ اتوميكس. كنقولك شكرا بزاف خويا اتوميكس على الدعم ديالك الصادق والمتواصل. شكرا للمشرفات الغاليات اللي يخطيكم، شكرا لمجهوداتكم اللي كديروا معنا، وشكرا لخويا اتوميكس، شكر كبير كبير بزاف بزاف. واللي بغات تخدم على القناة ديالها، القناة كانت مفعله او غير مفعله، نقولك مرحبا بك معنا في المجموعة. الدعم راه حقيقي وصادق من فرنسا وبالمجان. اللي بغات تخدم على القناة ديالها تحقيق جميع الشروط، 1000 مشترك، 4000 ساعة، وحتى ال super chat، وهذا الشيء كامل راه بالمجان. اللي بغات تخدم على القناة ديالها مرحبا بك والف مرحبا. خلي لي تعليق اسفل الفيديو او لا تدخلي عند القناة ديال اتوميكس فلوق، خلي له تعليق وغيدخلك معنا مباشرة، ومرحبا بكم كاملين. ونتمنى الفيديو ان شاء الله ينال الاعجاب ديالكم. واللي كيزور القناة ديالي اول مرة كنقول مرحبا بك، وما تنساش like الفيديو واشتراك القناة وتفعيل زر الجرس باش يوصلكم كل جديد.